ولا ديال وجده. وكيجيو الناس من فاس، كيجيو الناس من اسفي، كيجيو الناس من اكادير، مازال اكادير شوية بعيد، كيجيو الناس من سطات، كيجيو يتفرجوا يشوفوا الوداد، يشوفوا فرقات المسلمين. المغاربة كلهم تيبغيو الوداد، والوداد كانوا فيها 9 نصارى، وربي يقول الله يرحمه راه تيحيد واحد واحد بواحد واحد بواحد بواحد، وهذوك اللعابه اللي كانوا نصارى ما كانوا يلعبوا في دوك الفرق اللي كاين، اليوسام وليسا وليديال بيتيتي كازا، دوك الشيبانيات تيلعبوا معاهم تحيدهم، ما بقى حتى واحد، ولا كلشي مسلمين. Père Djogo مثال كبير في الرياضة. Père Djogo كان هو الاول رياضي بعدا، وكان تيلعب الكره وتيعرف الكره، تيعرف القانون ديال الكره. كانت هنا في الدار البيضاء كاين الوداد كيحاربها اليسام، كتحاربها البيتيتي، كتحاربها الراك، كتحاربها جميع الفرقات كيحاربوهم. اي مباراة في المغرب، في سطات ولا في مراكش ولا فهمتي ولا في فاس ولا مكناس، طروقه les tanks في البيبان، الجدرميه، البوليس، زيان، les GOUMs، العسكر دايرين بال terrain. كيجيو البوليس، كيجي ساليكان، baïonnettes و canons، كيجيو la sûreté، كيجيو كلشي. كاين نقول لك على الهراج وعلى فهمتيني، باش ما يكون صداع ما يكون ما، ولكن اللي شدوه يخلص. وهذاك العام دينا ال championnat d'Afrique du Nord، la Coupe d'Afrique du Nord، ال championnat du Maroc، la Coupe Gilles، et tous les matchs sans perdre un seul match toute l'année. كانت حقيقة صورة عجيبة، كانت ديك الساعة الروح ديال الوطنية وداك الشيء ديال بنادم كان في واحد الشكل، كانت واحد يعني تنعرف انا من تماك كنقول بان كرة القدم غادي يكون عندها مستقبل وغادي يكون احتراف وغادي يكون هذا الى اخره. فريميجا تاريخيا كان المنطقة اللي حدا ديك الوسط ديال الدار اللي كان كينزل على الظل، كانت اسم راه ماشي وليد اللحظة، اسم راه تسمى في 91 92 كان كيجلسوا مشجع الوليد البيضاوي. نروح خدينا روح ال ultra، روح ال ultra اللي خدينا شنو خدينا؟ خدينا التشجيع المستمر مده 90 دقيقة، خدينا les déplacements يعني نكونوا مع الفريق فيما كان بغض النتائج، بغض النظر عن النتائج اللي كيحقق الفريق، يعني الفريق يكون منهزم رابح، حنا ديما معاه غير باش نكونوا كايد مع كفرد واحد من الفريق. حنا ملي كندخلوا الملعب كندخلوا كوننا كنأديو واحد، ملي كندخل الفلسفة ديالنا حنا عندنا حنا مثلا في الوداد، ملي كندخل انا المركب ديال الوداد اللعبة خصني نأدي كندير خدمتي كلاعب رقم 12. بالنسبة للمجموعات تصور معايا السي القرشي، لان نهار تطوان مثلا عندنا فرع اكادير في الجنوب، عندنا فرع تيزنيت، عندنا فرع في الرباط، section cap كيقولوا وينر، section capitale وينر، section اكادير كيجيبوا la base ديالهم، عندنا فرع في خميسه في راسه مسمي راسهم les Warriors الوينر، يقول لهم انا ودادي 28 ماتش، انا وداد. حنا في التمويل ديالنا وهذا شيء اساسي كيختلفنا على الجمعيات، كناخذوش منح، كناخذوش حتى شي حاجة. حنا الهدف ديالنا كان الطريقة ديال l'autofinancement، تمويل ذاتي. كنديروا des cotisations ديال entre les membres، ماشي غير les membres ديال الوينرز، اي ودادي كما كان اي واحد كيحمل حب الوداد الامة راه من حقه يعاوننا. كنديروا des produits dérivés، عندنا دوك le logo ديالنا le nom ديالنا، كنديروا des produits dérivés، des t-shirts، des écharpes، des trucs comme ça. حنا كنفتخروا ان في الوداد البيضاوي الوينرز نحن احفاد محمد الزرقطوني، الشهيد محمد الزرقطوني، وحنا احفاد محمد بن جلون، حنا احفاد محمد. حتى الصياغة ديال الشعار ديالنا مثلا الوينرز عندنا اللوغو، اشنو هو داك ال logo؟ ال logo ديال الفدائي المغربي. علاش؟ لان كنا الفريق الوداد البيضاوي مرتبط بالمقاومه، رجعنا لهذه المرجعية ديالنا غير باش.